شتي المراة الصالحة شكون هي؟ اللي كتسبق امك على امها. كدير الوالدة ديالي، انت راه مرضية معايا، ولكن ام راجلي مقدمه عليك. هنا انت عندك اولادك، انت انا معاك، ولكن احق بالكرامه الان هي ام زوجي، لان انا اطيع زوجي في امه. لو كنت امرا احدا يسجد لاحد لامرت المراة ان تسجد لزوجها. الطاعة الكبيرة هذه. الا مشات قالت لك المراة امك انا ولا امك، ما تدورش عندك دقيقة، بحال ما عمرها كانت. ولا قلتي لها صافي وديتي الوالدة خلينا في الصداع، وديتي امك لشي بلاصة ورجعتي، راك رجعتي مسخوط من الدرجة الاولى، عمرك ما تطفروا، لان الام شي حاجة كبيرة. الام مفتاح الجنة، اللي مكحله مع امه ما يسولش على شي حاجة اخرى. عتموت امه وهو معاها في هذه الحالة وغتعارك الخلاص، فين ما كانت شي مصيبة يبدا ياخذها هي الاولى. ولا فضل امه مرته على امه، حاجة اخرى. يزور امه والام فوق الراس وهي اعلى حاجة، هذه مسالة مفروغ منها. ولا المراة قالت لي امك ما امك، لا انا كنتكلم على الام، ما يكونوش حتى الام هذوك اللي مسيطرين على، كاين الام مسيطرة على الولد ما يتنفسش، في كل يتزوجها يطلقها لي الا ما بغيتهاش، كتولي لهذا ولد امه. ماشي بهذه الطريقة لا، ولكن لا افراط ولا تفريط، تكون الام هي الدرجة الاولى. هذا هو المهم عندنا اللي خصنا نعرفه في الحياة، لان حملته كرها ووضعته كرها وفصاله في عامين. هذا الشيء كامل اللي دارت الام، واخا ديها شي واحد دا دمه الحج على ظهره وردها وسول واش رديت ليها شي حاجة، قالت لي، قال لي انت باقي ما رديتيش حتى هذا الركله اللي كنتي تركل في كرشها، عاد ضربه ديال الكرش اللي كنتي تركل باقي ما رديتيهاش من لامك، واخا ما عرفتش دير.